السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. وحشتوني جدا جدا من الفيديوهات اللي فاتت. وطبعا انا بتأسف لكم، انا مش قادرة ان انا انزل لكم فيديوهات رمضان وحاجات زي كده. اعذروني شوية كده، ان شاء الله ربنا بس يقدرني واقدر اصور لكم. بس النهاردة قلت ان انا انزل لكم وصفة الكفتة اللي هي بالرز، كفتة الرز الصغيرة بجد جميلة وتحفة. يعني تعمليها في رمضان كده حاجة كده جميلة وتفتح النفس. بصوا يا حبايب قلبي، أنا المكونات معايا ايه؟ طبعا صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. المقادير يا حبايبي هسيبها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. معايا هنا كيلو من اللحمة المفرومة، ومعايا هنا حبايبي حزمة كده من الشبت على حزمة من البقدونس، ومعايا برضو بصلتين كده خضر، ومعايا بصلتين كبار ناشفين مقطعهم طبعا، ومعايا ايه قرن فلفل حامي، ومعايا هنا حوالي يعني راس كده وسط من التوم المفروم طبعا. او التوم الصحيح عادي، ما كده كده هيتفرم في الكبة. المكونات دي كلها يا حبايبي بفرمها في الكبة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بص يا حبايبي، انا بحب ان انا اكتر الخضرة في الوصفة دي، ليه؟ بتدي ريحة جميلة جدا للكفتة بتاعتي. وبعد كده يا حبايب قلبي، اللي انتوا شايفينه ده كان رز مغسول كويس جدا. دول حوالي كيلو من كيلو ونص من الرز اللي هو اللهم صل على سيدنا محمد، اللي انا نقعاه لمدة ساعة. وبعد كده صفيته كويس، وبعد كده حطيته ينشف، وبعد كده فرمته صحنته في المصحنة يعني بتاعة التوابل، علشان خاطر اخليه ناعم زي البودرة زي ما انتوا شايفين كده. بس كده علشان تحصلي على قوام ونتيجة كويسة جدا. بصوا عايزة اقول لكم، اللحمة لو نص كيلو بيرمي كمية كبيرة. لو الكيلو ده يا حبايبي انا مش هعمل بيه كله كفتة رز، هشيل منه كده كيس على جنب، هعمل بيه ايه؟ اللي هو الكباب الكوابري. انتوا فاهمين؟ انا هوريكم دلوقتي انا هعمل ايه. عايزه اقول لكم، بعد ما بضرب المكونات دي كلها في الكبه يعني بديها وشين علشان خاطر تنعم معايا خالص، وبعد كده بضيف لها اللحمه ولحد ما تنعم خالص وارجع اعيد عليها. انا عايزه القوام بتاعها يكون كده ايه، كله يعني قطعه واحده. وانتوا هتشوفوها دلوقتي شكلها عامل ازاي. لو انت وصلت لحد هنا يا قمر، حط لايك للفيديو واشتركوا في القناه لو عجبكم الفيديو طبعا. وفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم منه كل جديد. واتمنى حبيب قلبي فيديوهاتي تكون سهلة وبسيطة عليكم، ورمضان كريم علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية. اللهم آمين يا رب العالمين. بص حبايبي، بسم الله ما شاء الله، القوام عامل ازاي بجد تحفة. بص انت بقى ايه مستعجلين يعملوا الحركات دي؟ يعني لو حد بيشتغل، لو انت ست بتشتغلي او وراكي مثلا بتكوني الوقت بتاعك مش فاضي، تقدري تعملي الحاجة دي من بالليل وتحطها في الفريزر، بتطلعها تفك. وتكوني غاسلة الرز بتاعك كويس ومصفياه، بتبدأي تحطي على الخلطة وبعد كده بتكببيه. بيكون حلو وجميل ومنجز جدا لو مثلا جالك ضيف على غفلة أو أي حاجة زي كده. بصوا ما شاء الله تبارك الله، أنا بحب أعمل كده. أنا كنت الأول بفرم كمية كبيرة وأحطها في الفريزر، بس انتوا طبعا عارفين إن اللحوم غالية وكده، ما تقولوش إن أنا جوزي جزار يعني المفروض يكون عندي كل حاجة. أنا طبعا كل واحد بيمشي على قده، فاهمين؟ انا كنت بعمل كمية كبيرة واحطها في الفريزر، بس ايه السنة دي قلت اعمل ادام في كبة في البيت، اعمل ايه يعني تكون صبحة، فاهمين؟ يعني اعمل على قدي، وقت لما بحتاج بعمل. فاهمين انتوا؟ اكيد طبعا فاهمين. حطوا بقى لايك يا جميلة انت وهي للفيديو، علشان خاطر الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس وتشوفني. بعد كده يا حبايبي بروح جاية ضايفة بقى ايه اللي هو الرز اللي انا طحناه، بضيفه كده على كل على الخليط اللي انا عاملاه. وبعد كده بحط لكم بقى الملح والفلفل الاسود، وبحط لو عندك كزبره ناشفه حطي، وشويه كده من الكمون، وبس كده تظبطي الملح بس. وبعد كده بديله فرمة كويسة وخلاص كده حبايبي، وهبدأ ان انا اعمل الخليط كله بنفس الطريقة كده. طبعا قولوا الدعاء الجميل بتاعنا: بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم اني ابرأ من حولي وقوتي والجأ الى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين.
عايزه اقول لكم يا حبايبي والله العظيم انا قاعده بس بمنتج لكم، يعني بمنتج الفيديو، وانا اقسم بالله ما قادره، يعني مش عارفه، حاسه ان انا مهنجه كده، مش قادره، مش عارفه في ايه. الواحد بياكل اللقمه كده المغرب وتحسي بصداع، والواحد جسمه مكسر، في حاجه غريبه، ما اعرفش في ايه بالظبط. الله المستعان، يعني ربنا يا رب يشفي مرضانا ومرضى المسلمين ويرحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم خالي هشام رحمة واسعة يا رب العالمين، واسكنه الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. أرجو منكم يا حبايبي تدعوا له بالرحمة والمغفرة، وجزاكم الله كل خير. زي ما انتوا شايفين كده حبايبي، شايفين القوام، انا وريتكم القوام عامل ازاي، بسم الله ما شاء الله تبارك الله. بجد كل اللي يدوق الكفتة بتاعت ام ندى يشكر فيها ويقول ايه احلى كفتة دي ولا ايه. جربوها على طريقتي باذن الله تعجبكم جدا. انا ببسط لكم الامور، بدل ما تفرموا بره او كده، انتي على قد مقدار، يعني على قد المقدار بتاعك. بص، ربع كيلو لحمه هيعملك برضو كميه كبيره. ربع كيلو لحمه حط عليه نص كيلو كده من الرز وربطه كده من الخضره، وكم فص كده من التوم وقرن فلفل، وهي هتتظبط معاكي وتكون زي العسل. بصوا يا حبايبي، بصوا رؤى كانت عماله تعاند فيا. عايزه اقول لكم الحاجات دي منجزه في ايه بقى، لما انت بتكببيها وتجهزيها وتحطها عندك في الفريزر. بصوا بتطلعوا بس في رمضان كده او في اي وقت تاني، بتروحوا جايه مخرجه الكيس يفك شويه، وتروحي جايه ايه محمراها في زيت، وتكون عامله لها التسبيكه بتاعتها تحطها فيها بس كده. عايزه اقول لكم برضو يا حبايب قلبي، انا جربت الطريقتين، ان انا احمر الكفته واحطها في الفريزر، وجربت ان انا احطها كده يعني ايه من غير تحمير في الفريزر. بجد بجد الطريقه اللي هي من غير تحمير بتكون اطعم بكتير، اكنك انت بتكوني لسه عاملاها حاليا، لكن لما بتكون متحمره طعمها بيتغير شويه. جربوها بس وقولوا لي رأيكم، انا رأيي صح ولا غلط. بس انا جربتها كتير جدا، وبصراحة برتاح ان انا اعملها كده يعني اكورها واحطها في الفريزر كده، وبعد كده اخرجها واحطها في الزيت واحمرها، وانتوا هتشوفوا الطريقتين دلوقتي. بعد كده حبايبي، بعد ما عجنتها كويس، وبجيب شوية كده من الزيت علشان خاطر ايه احط على ايدي كده، علشان العجينة مثلا ايه تكون حلوة معايا، ما تمسكش في ايدي، وهي اصلا العجينة ما شاء الله تبارك الله مظبوطة، فايه مش هتمسك معايا ولا اي حاجة. بس عشان خاطر احطها في الفريزر تمسك شوية، وبعد كده اعبيها في الاكياس، وانا هوريكم شكلها عامل ازاي دلوقتي. صلوا على النبي يا حبايب قلبي، واذكروا الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لا إله إلا الله سيدنا ونبينا محمد رسول الله. شايفين بسم الله ما شاء الله تبارك الله. اعملوها على طريقة ام ندى، بجد هتعجبكم جدا، وموفرة يا حبايبي، بجد موفرة، وبترمي كميات كبيرة. بصراحة منجزة، انا بالنسبة لي انا منجزة. انا بعمل ايه بقى، بصوا انا بكورها كور كده، بصوا هي نفس العجينة، تعمليها صوابع تعمليها كور، سبحانك انت يا رب، بتكون الكور دي طعمها تحفة اكتر من اللي هي الصوابع. يعني البنات عندي وجوزي بيحبوها جدا كور، بيقولوا طعمها بيكون مميز، سبحان الله، مع ان نفس العجينة بس هي تكون صوابع وتكون هي كور، فاهمين؟ فانا بحب اعمل كده شويه وكده شويه، بس انا بصراحه يعني كترت في اللي هي الكور ده عشان هم اللي بيحبوها اكتر. بعد كده حبايبي عملت الكميه زي ما انتوا شايفين كده، يعني انا بوريكم انا عملت ايه، وهقعد بقى على الارض اعمل الكميه زي ما انتوا شايفين، انا فرشت وقعدت على الارض. تعالى هوريكم هي انا كده بحطها في الفريزر بالشكل ده، وبعد كده بلمها في الاكياس. بصوا انا حمرت، وكنت في اليوم ده كنت عملت منها، يعني طبخت منها، بجد جميلة وتحفة. يمكن انتوا شفتها في الفيديو اللي فات طريقتها وانا بطبخها، بجد جميلة يا بنات وتفتح النفس. جربوها وان شاء الله مش هتندموا ابدا. بصوا بسم الله ما شاء الله تبارك الله عاملة ازاي، ما بتاخدش وقت في التحمير، يعني بجد حطيها نية كده في الفريزر على ضمانتي، يعني ما تخافيش. بس كده، ايه رأيكم؟ انتوا ممكن تحطيها كده وتحطيها كده. بس يا حبايبي تعالوا بقى هوريكم شكلها عامل ازاي بعد لما كيستها وحطيتها في الفريزر. بصوا شكلها بسم الله ما شاء الله تبارك الله، الكمية يعني عملت لي كمية كبيرة، بسم الله ما شاء الله تبارك الله. بجد يا بنات موفرة موفرة موفرة. بصوا الكيس، يعني تحس ان هي عملت لي 3 كيلو، الكيس كيلو.
فاهمين؟ يعني من كيلو لحمة عملنا 3 كيلو كفتة، ده غير الكيس ده يا حبايبي برضو حوالي اكتر من نص كيلو خلطة، ولسه هنضيف عليها برضو الرز للكباب الكوابر وكده. وكده يكون انتهى فيديو النهاردة، اتمنى ان اكون فدتكم ولو بجزء بسيط. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.